لفائده شباب اطلس خليفره من اجل تسجيل الهدف الاول في هذه المباراه. باسيلي كومباوري اللاعب البوركينابي هو اللي غادي يكون الان وراء الكره، وراء ضربه جزاء وجها لوجه مع الحارس انس عزليتي. ضربه جزاء كتجي في حدود الدقيقه 17 من بدايه الجوله الاولى، وفرصه لشباب اطلس خليفره من اجل التقدم في لقاء اكيد لقاء قوي وقوي جدا بين الفريقين. توفيق كورير في حديث مع اللاعبين بانهم يكونوا وراء مستطيل العمليات، وفرصه لفائده فريق شباب اطلس خليفره. باسيري وانس زليتي. باسيري الهدف الاول لفائده شباب اطلس خليفره والموقع باسيلي كومباوري اللاعب البوركينابي يضع الكره في شباك الحارس انس زليتي. والهدف الاول ممتاز الهدف الاول لفائده الرجاء هو هدف لاعب اللي بامكانه انه يلقى الحل. هدف اللي كيجي بعد الراسيه ديال اسماعيل بن معلم. هنا كنتابعوا التمريره ديال زكريا حدراف. كنقول انه كان هناك فراغ رغم يعني تواجد عدد كبير من اللاعبين. لاحظوا بدر بنون اللي وحده كيتمكن من يعني وضع الكره، وبالتالي رغم من المحاوله من الحارس عصام الحلافي ابعاد الكره ولكن تعانق الشباك. وهدف التعادل لفائده فريق الرجاء كنتابعوه من زاويه اخرى. هدف كنقول بانه كيجي في الوقت المناسب بالنسبه لفريق الرجاء اللي كيرجع في النتيجه، وبالتالي المباراه تنطلق من جديد. فرحه كبيره من جماهير. هدف اللي كيجي في حدود الدقيقه. هدف جميل لايوب القعداوي. قلت بانه كيقدم مباراه كبيره رفقه شباب اطلس خليفره، والجواب جاء سريعا بتسديده لا تصد ولا ترد لأيوب القعداوي الذي يمنح التقدم من جديد لشباب اطلس خليفره على بعد يعني بدايه دقيقتين من بدايه الجوله الثانيه. تابعوا من جديد هنا الانطلاقه ديال ايوب القعداوي، هنا المراوغه كما غنتابعوا، واكيد النظره الثاقبه ل اكيد المرمى وتسديده تعانق شباك الحارس انس زليتي. اذا شباب اطلس خليفره من جديد ياخذ التقدم في هذه المباراه بهدف ولا اجمل ولا اروع صراحه من هذه الزاويه. يعني كنتابعوا الجماليه ديال التسديده وجماليه الهدف لايوب القعداوي اللاعب السابق للاتحاد السموري خميسات وللنادي القنيطري. وبدايه قويه لشباب اطلس خليفره اللي كيتمكن اذا من اخذ التقدم. لعبت كره دائريه، تدخل بدر بنون ممتاز، تدخل اسماعيل بن حدراف تمريره. هناك تسلل فريق الرجاء داخل معترك القعداوي. تدخل عبد الجليل جبيره. ايوب القعداوي كان امامه خيارين، اما التمرير في الجهه اليمنى عند اتجاه اللاعب اسامه الحلفي، يا اما التسديد مباشره لمرمى. كيسدد العوده السرعه ديال ايوب القعداوي، يعني خدا الوقت ديالو الكافي حتى انه يسدد. رفعت كره فرصه محسن ياجور الجوليادور كيتمكن من تسجيل هدف التعادل من جديد. هدف التعادل لفائده فريق الرجاء، ومن جديد الرجاء يعود في نتيجه المباراه. تابعوا من جديد التمريره ديال عبد الجليل جبيره باتجاه زكريا حدراف يتمكن من المراوغه. رفع الكره محسن ياجور في المكان المناسب كيتمكن من تسجيل هدف التعادل لفائده فريق الرجاء الذي يعيد عقارب يعني ساعه هذه المباراه اكيد لنقطه البدايه. لاحظوا الراسيه ممتازه، وبالتالي هدف الثاني لفائده فريق الرجاء. وبالتالي المباراه كنقول بانها غتاخذ منحى اخر. لاحظوا غاريدو، خوان كارلوس غاريدو، كمال الزواغي، يعني في حركيه في المكان اكيد المخصص له. اذا الهدف محسن ياجور، ذكر بانه هو الهدف 16 لمحسن ياجور. تسوي فرصه
وتدخل فريق الرجاء بن حليف غادي يعمل كيوضع الكره عند الوادي وعصام الحلافي يتألق ويبعد عن الكره للزاويه. يعني عبد كبير على الوادي سدد الكره بكل اناقه، حاول انه يبحث عن الزاويه اليسرى وتدخل ممتاز للحول بانه خلال هذه اللقطه في هذه الفرصه يعني استعرض كل امكانياته باش يبعد الكره للزاويه. لكن نتابعوا التمريره هنا الفرصه الخطيره كذلك لفريق شباب اطلس بليفرا. مباراه ممتعه، مباراه متحركه، وفرصه اخرى للرجاء، تدخل على الدفاع، وصلت الكره لايوب القعداوي، البحث عن المرتدات الهجوميه، تدخل عمر وماركش في هذه المحاوله الاخيره فتح الشرط من محمد. فرصه تسديده من الاصلي للمباراه. نتابعوا هذه الفرصه. عبد الرحيم شاكير وراء الكره، شاكير كيلعب كره ممتازه، عبد الرحيم شاكير يتمكن من وضع الكره في الشباك، والهدف الثالث لفائده فريق الرجاء. كنقول بانه الكره التي غلطت الحارس عصام الحلافي وعانقت الشباك، وكنعرفوا بانه الكرات لما تصطدم بالعرض يعني كتحمل يعني الخطوره. كما سنتابع عبد الرحيم شاكير يلعب كره بدقه متناهيه، وبالتالي حتى رده فعل ديال عصام الحلافي في هذه المحاوله ما كانتش بالشكل الجيد، وبالتالي الرجاء ياخذ تقدم في هذه المباراه. يعني مباراه يمكن نقول بانها مجنونه ولقاء مثير بين الفريقين. قلت بانه الكرات الثابته كانت تشكل الخطوره. لاحظوا انه حتى ارضيه الملعب كما قلت ارضيه يعني مبلله، ارضيه غير صالحه بشكل كبير لاجراء مباراه، ولكن اللاعبين كيحاولوا انه يتعاملوا معها بشكل جيد. الرجاء الان كيتمكن بانه ياخذ التقدم.